الو. الو، ها يوم، شلونك؟ انا ها. احبك احبك. دعوة. يلا، ماكو شي، بس هيجي والله لقاء هيك شي عندنا. يلا، بس هيجي دا اقول لك احبك بس. ليش مستغربة؟ يلا bye، hello. صباح الخير. الو. انا احبك. يما، انا هم احبك، اموت عليك يعني وعيني وقلبي. ايش قد تحبيني عيني؟ قد الدنيا. انا ما احبك بقد الدنيا. حياتي، الله لا يحرمني منكم. الله يسلمك. حياتي. الو. هلا حبيبي. bye bye. يلا bye. الو. اه صفا. هلا امي، شلونك؟ انا امي، شلونك؟ راح يسلموني. ماما، انا احبك. ها؟ انا احبك ماما. ليش معصبين؟ لا، انا احبك. شنو؟ اي والله، انا احبك كلش. ها، شنو؟ والله. ليش؟ شكو يما يا سكر؟ ماكو شيء، بس انا احبك. الو. ها يما، شلونك؟ ها. شلون صحتك؟ اقول لك يما، انا احبك. ها؟ انا احبك. ها حبيبي، شكو؟ صلى على محمد ولا محمد. بس هذا هو، بس انا احبك وهذا هو. شنو احبك؟ تعال تعال. شلونك ماما؟ الو، ايش بيك؟ احبك يوم. ايش بيك يا مصطفى؟ لا، وين مخبلة، بس انا احبك يوم، اشتاقيت لك، فعجبني اسمع صوتك، يعني كلش اشتاقيت لك. الو، هلو عيني، شلونك؟ بس علي صوتك شويه، افتحي مايك. اكو حمله اسمها حمله بصمة خير، فقال تتصل بامك وتقول لها احبك، فانت حبي الاول والاخير. ايه، فاحبك. okay، يلا bye، مع السلامه. ماما، انا احبك. شكو، خير يا سكر؟ انا احبك ماما. يلا bye bye.